السلام عليكم. معكم مصطفى غفور. أهلا بكم في هذا الدرس واللي هو راح يوضح مبدأ Localization Globalization في ASP.NET. كبداية أحب أوضح لكم أنا أستخدم Visual Studio 2015 Community Edition. ما في فرق بينه وبين الإصدارات السابقة بل فقط من ناحية الاستعمال، أما الكود فهو واحد في أغلب الكودات. راح نسوي add new page or add new form. راح اسميها index. فهالindex لغاية معينة راح اضيف button وبوتن 1 button 2 وراح نضيف HR. راح نضيف ايضا 2 labels. اوكي، وايضا مرة اخرى طبعا الاول buttons راح اسمي الاول button Arabic والثاني button English. اوكي، فنحتاج البوتونز مرة أخرى لغاية معينة. راح نروح للكود راح نكتب protected override initialize culture. راح نحتاج initialize culture، وقبل البيز دوت initialize culture راح نستخدم الثريد. طبعا الثريد من namespace اللي هو system.threading راح تنضاف على system.threading thread.current current culture equal culture info من system.globalization. اوكي، طبعا ضافه على system.globalization dot create specific culture، واحنا باي ديفولت نريدها حاليا عربي للغاية. thread dot current thread dot current UI culture new culture info. اوكي، فهذا الكودين سطرين خاصة بتعريف اللغة العربية في الموقع. يعني مدام هاي السطرين موجودين بهذه الطريقة الويب سايت دائما راح يشتغل باللغة العربية إذا كان الريسورسز الخاصة باللغة العربية موجودة. فإحنا راح ننطلق ونسوي add new ASP.NET folder. لاحظوا هنا عندنا app global resources app local resources. app global resources من اسمها خاصة بالglobalization والlocal resources خاصة بالlocalization. فإحنا راح نحتاج الاثنين، ولكن لا يعني إنه إحنا دائما نحتاجه حسب الغاية. فغايتنا الآن نستخدم localization والglobalization لتوضيحها. localization وأيضا global resources. فراح نضيف أول local resources. طبعا local resources خاصة بكل صفحة على مستوى كل صفحة كحدة. فعندنا صفحة اسمها index.aspx فلازم نسوي local resources اسمها index.aspx. فراح نروح نسوي add new resource file. طبعا لازم يكون نفس اسم الصفحة بالضبط. فindex راح نغير اسمها من index.resx إلى index.aspx، يعني هي عبارة عن صفحة index.aspx.resx. فهاي باي ديفولت معناها احنا صفحة English، وإذا نريدها Arabic فراح يكون aspx.ar، وإذا كانت كردية على سبيل المثال .ku إلى آخره. هاي نريدها بالعربي، فصارت اللوكال ريسورسز عندنا اياها باللغه العربيه والانجليزيه للصفحه. فاللي اريده حاليا انه اترجم ليبل 1 وليبل 2. ليبل 1 خليها بدون بالانجليش هلو، وليبل 2 خليها مصطفى غفور. احنا الان نحتاج هذول الاثنين، وراح نقول اوكي عندنا ليبل 1 وعندنا ليبل 2. فبالعربي احنا راح نقول مرحبا مصطفى غفور ليبل 2.
فهي عندنا اللوكال resources أصبحت جاهزة. طبعا بإمكاننا نستخدم level 2 x2 whatever. احنا المفروض احنا نسميها نفس الاسم المبتغى الخاص به. يعني لو عندنا مثلا field جاي من الداتابيس اسمه first name واحنا بدنا نعرض label يكون first name، فالمفروض نسميها label first name وليس label 1. اوكي، فراح نستخدم هسه هاي resource بهذه الطريقة. عندنا داخل الليبل راح نفتح ASP tag $، وراح نكتب resources وراح نكتب الاسم الريسورس اللي سويناه واللي هو عندنا level 1. اوكي، وطبعا ناقص quotation، ونفس الشيء بالنسبة للثاني واللي هو level 2. تمام، فهسه الويب سايت المفروض يشتغل باللغة العربية. بس ينتهي من هذا الشيء راح نوضح مبدأ الجلوباليزيشن. اوكي، فراح نوضح مبدأ الجلوباليزيشن واللي هو عم نسوي جميع الصفحات. فراح نمشي بعد شوي صفحة نفس الشيء ريسورس فايل على الاب جلوبال ريسورسز. مثل ما اتفقنا ما دام الكود هنا خاص AR فدائما راح يطلع الموقع باللغة العربية. لاحقا لما نشرح اللوكلايزيشن والجلوباليزيشن راح نسوي اوبشن انه يحول عربي وانجليزي. اتمنى انه ما اكون نسيت شرح اي شيء. احاول افصلها بتفصيل ممل حتى يتم فهمها بشكل كامل. الان صار عندنا الليبل او ليبل 1 ليبل 2 صار اسمها مرحبا مصطفى غفور. الان نريد نستخدم طبعا خلينا غير العربي إلى عربي وإنجليش إلى إنجليش. والآن نستخدم الجلوبال ريسورسز. فبالجلوبال ريسورسز راح إحنا نريد نسوي جلوبال ريسورسز مثلا على مستوى البوتونز أو على مستوى جروبات معينة. أنا هسه مثلا أريد أسوي جلوبال ريسورس راح أسميها بوتون، ممكن أسميه أي شيء. أوكي، أنا هون غير مقيد مثل اللوكال ريسورسز، فسميتها بوتون button.resx، والثانية button.ar. لاحظوا هي ليست .aspx لأنها ليست صفحة، هي فقط global resources. فعندنا button 1 و button 2 وحتى نشئنا الديزاينر الخاص بها. الآن أنا أريد على مستوى button 1 اوكي، مستوى button 1 راح اسميها مثلا جبسة زر 1، وعندنا button 2 راح اسميه جبسة زر 2، وعندنا نفس الشيء. هذا عربي. اوكي، فهنا الانجليزي واللي هو I am button 1، وهون I am button 2. الآن سوينا global resources. حتى نستدعيها طريقة بسيطة جدا، نفس عملية $sign راح نكتب resources وراح نكتب اسم الريسورس اللي خاص فينا اللي هو button 1. فبوتون 1 بس هذا لا يكفي لأنها global resources، فقبلها لازم نعرف هو اسم ال global resources واللي هو عندنا إياه بوتون. نفس الشيء بالنسبة للآخر واللي هو بوتون 2. الآن راح يجيب لنا إياها بالعربي المفروض.
شغل ويب سايت. إلى أن يشغل ويب سايت راح يتم الآتي بعد ذلك. راح نغير هذا الكود إلى الكود يمكن تحويل من بين العربي إلى الإنجليزي. الجلوبال ريسورسز على سبيل المثال مثلا إذا أنا عندي شيء لازم موجود بجميع الصفحات، ليبل معينة بجميع الصفحات، شيء معين، كلمة معينة بجميع الصفحات. أوكي، فأنا أنشئ global resources. ما في داعي إنه كل local resource أعيد التسمية لهذا الشيء. لا، أعرف فقط بالglobal resources واستخدمها بجميع الصفحات. الآن الindex.aspx المفروض طلع لنا هنا بدل البوتون طلع لنا كبسة زر 1 وكبسة زر 2. أوكي، فكبسة زر 1 كبسة زر 2. ومرحبا مصطفى غفور. الآن راح نفعل العربي والإنجليش. راح نروح على ال ASPX على الديزاين وراح نسوي أول event on click، وأيضا هذا الشيء on click. فصار عندنا two events. أول event للعربي، فبالعربي أريد أعرف session. هذا السيشن راح أسميه lang، راح نقول حط ب AR يدل على العربي، وبالإنجليش راح نقول له حط EN بالسيشن يدل على الإنجليزي. فالآن راح نشيك إذا السيشن اللي هو lang not equal null do the following else do the following. فإذا السيشن ما في قيمة حط EN. تمام. بينما إذا السيشن dot toString equal AR حط AR else حط EN. أوكي، احنا بإمكاننا نستغني عن هذا الelse. فالآن الويب سايت اكتمل وراح يتحول من عربي لإنجليزي، ولكن أريد احتياط يعني، مع انه البوتون حيصير بوست باك لان ما عم بستخدم لا ايجارس ولا بيبنا ولا اي شيء. فراح اسوي response dot redirect to the same page. هقول this dot page dot request dot url dot toString. انا هيك بستدعي نفس ال URL الخاص بالصفحة حتى بمثابة refresh يعني. فالآن ويب سايتنا المفروض صار جاهز ويتكون من صفحة واحدة تحول من العربي إلى الإنجليزي ومن الإنجليزي إلى العربي، ومستخدم مبدأ Localization وGlobalization بالتفصيل ممل. الآن خلينا نشغل الويب سايت. فباي ديفولت الويب سايت الساعدنا إياه المفروض يكون إنجليش، اللغة الإنجليزية يعرف، إلا إذا حولناه إلى عربي يصبح عربي إلى آخره. اوكي، لكم جدا بقي عندي يحتاج الى كيو هيستوري او شيء معين. اوكي، فباي ديفولت عندنا اياه انجليزي. هلا مصطفى جفور I am button 1 I am button 2. نروح على العربي اصبح عربي، نروح انجلش اصبح انجلش. اوكي، فهذا مبدأ بسيط جدا وحلو، وهذا هو Globalization Vs Globalization في ال ASP.NET. شكرا لمتابعتكم، ويرجى الاشتراك في القناة وعمل لايك لمزيد من الدروس الرائعة والمشاريع. شكرا لمتابعتكم، مع السلامة.